ادخل. يعطيك العافية استاذ جميل. اهلا وسهلا. يا ريت تضلي بعيد اذا سمحتي، تحكيني من بعيد. اذا بتريد انا داخله على الله وعليك. خير، شو في؟ جوزي مات؟ لا بعيد الشر. جوزي يا استاذ متعبني كثير كثير. وانا بشو بقدر اخدمك يا مدام؟ بدي ساعتين بس اجازه اذا بتريد. لا عفوا لو سمحتي، لسه امبارح اخذتي ساعتين، ما بيصير هذا الحكي، الشغل شغل، دوام دوام. بس انا كثير مضطرة لهدول الساعتين، لان امبارح تاكدت انه اليوم جوزي بده يقابل مرة بعد نص ساعة بس، وانا قاعدة بمكتبي ونار الغيرة عم تاكلني اكل. انت بتغاري على جوزك؟ كثير كثير يا استاذ كثير. الله معك، مو بس ساعتين، 3 4، اي قد ما بدك. الله الله يجيرك. مع السلامة، خليكي عم تغاري عليها. مع السلامة، مع السلامة. يا هيك النسوان يا بلا. مو الحيط اللي عندي. الهي تنحرقي بنار الغيرة اللي ببالي.